Okay، وصفاء نقتني انا احتراما لأميمة، انه ليك صفاء انه انا معها، يعني انه كنت عم بوصلها ال message انه ليك انا ظاهر معها من هلا عم بقول لك، يعني عرفتوا شو، بس انه ما فيك تقولها بطريقة جديه، بتمزحوا مع ضحكه وهيك بتاخذها شوي اخف. ما شفت بنات مسخرة على صفاء by the way. عم جرب اقرا ال comment guys. Thank you مريم، thank you guys، thank you and thank you, you're amazing. Si si, elles sont manquées de savoir. والله جيجي I don't know. هلا اذا برجع بنتبه بركي ايه، بس ما بعرف اذا قصدهم على على صوتها او لا. يلا يلا ما عليك، كلهم بغار من صفاء، كلهم بغار من صفاء، ما بيأثر يتمسخروا عليها. It's good اذا يتمسخروا علي، كيف يتمسخروا علي، كيف يتمسخروا على هيدا، يعني يتمسخروا، يعني it's a good thing. يعني عاطين عاملين رهجة، عاملين ضغط ضغط، بحبوا الضغط هن. لا لا لا، انا اللي فال من البرنامج نهار التنين، ريتا شحطتني. I'm a big fan Nick, I'm in Lebanon. I'm in Lebanon, I was in Paris. شو رجعك حبيبي؟ خطر عليك تبقى هونيك. بس انا guys بباريس، اذا بدكم تحكوني you can talk to me.